السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد عن أسعار الأورو والدولار مقابل الدينار الجزائري في السكوار أو السوق السوداء لبيع وشراء العملات الأجنبية. 100 دولار أمريكي اليوم يشروها عليكم 2,320,000 ويبيعوها لكم 2,350,000. 100 أورو اليوم يشروها عليكم 2,740,000 حتى 2,750,000 ويبيعوها لكم 2,780,000. 100 جنيه استرليني أو ال pound يشروها عليكم 3,100,000 ويبيعوها لكم 3,140,000. 100 دولار كندي يشروها عليكم 1,700,000 ويبيعوها لكم 1,720,000. 100 فرنك سويسري يشروها عليكم 3 ملايين ويبيعوها لكم 3,050,000. 100 ريال سعودي يشروها عليكم 620,000 ويبيعوها لكم 640,000. 100 درهم إماراتي يشروها عليكم 630,000 ويبيعوها لكم 650,000. 100 دينار كويتي يشروها عليكم 7,290,000 ويبيعوها لكم 7,340,000. 100 دينار تونسي يشروها عليكم 800,000 ويبيعوها لكم 820,000. 100 ليرة تركية يشروها عليكم 45,000 ويبيعوها لكم 50,000. 100 يوان صيني يشروها عليكم 320,000 ويبيعوها لكم 350,000. 100 يوان صيني يشروها عليكم 320,000 ويبيعوها لكم 350,000. هذه الأسعار كانت لنهار اليوم في السكوار. الأسعار هذه تختلف من ولاية إلى ولاية ومن شخص إلى شخص ومن تاجر إلى تاجر. اليوم انتوما إلى شريتوا ولا بعتوا اكتبوا لنا في التعليقات بشحال شريتوا أو بشحال بعتوا مع ذكر اسم العملة والولاية. الأسعار هذه كانت بيوم 7 مارس 2026. في الأخير ما بقى لي غير نقول لكم شكرا على المشاهدة وإلى اللقاء.